السلام عليكم. اليوم جاي لكم مقطع جديد. اليوم راح نلعب Rocket League لكن بطريقة مختلفة. اليوم ما راح نكون في ال setup، اخذنا الشنطة، سافرنا، رحنا على الشرقية. طيب مثل ما تشوفون الحين جينا الشرقية عشان نغير جو عن ال setup عن المكان المغلق. راح نلعب بلابتوب اليوم، اللابتوب هذا بكل تفاصيله راح تكون في ال description وراح تشوفون ال unboxing حقه. فخلونا نلعب على البحر ونجرب Rocket League كذا قدام البحر، بيكون شيء خيالي كتجربة وان شاء الله تستمتعون. طيب هذا هو اللابتوب قدامكم، اللابتوب جدا مواصفاته عالية، اقوى من ال PC حقي في البيت. المعالج جيل 12 خاصية 3D، كرت الشاشة 3070 على لابتوب، والله شيء جميل جدا. وعندكم الشاشة اللي صدمت منها انها 165 هرتز. برضه فوق كذا اللابتوب فيه خاصية الواي فاي 6، الواي فاي 6 تعطيك مدى بعيد الواي فاي، وفوق كذا سرعات عالية جدا تقدر تاخذها من الانترنت. شيء خرافي جدا، جربت العب فيها Rocket League وبالحين بلعب قدامكم. طيب بسم الله، خلونا نخش على ال game. يا رب يا كريم ان ال game تكون حلوة وتكون ما فيها تكسكه وتكون لعبه كويس. يعني مع الاجواء هذه احس ان النظر لك عليها، ما ادري ليش. اوه خشينا ال game الاول، بسم الله بسم الله بسم الله. خلينا نشوف، والله Middle East الحمد لله. شباب النت هنا افضل من بيتنا يا شباب. ما شاء الله ما شاء الله. okay ايش قاعد تسوي يا خوي؟ لا اله الا الله. ايوه يا ساتر يا ساتر، هذه بخليه يشوتها. يا ابوي PC لابتوب نجيكم نجلدكم. الو اليم عبده اليم، تكفى يا خوي. ايوه حلوة، ايوه تكفى يا خوي، مو موجود والله. كنت شايفك انه مشى. يا عيني يا عيني يا اسطورة يا اسطورة. طيراني مرة متاخر شباب، ما تعودت كذا، ما ادري ليش، احس انه في شيء غلط، ما في شيء غلط، ما ادري وش الغلط. لا لا ما تدخل ذي، ما تدخل. انا boost الحمد لله، ما معي boost يا خوي والله. يمديك يا خوي تكفى. حلوة لك يا خوي والله لك. يوه حرام والله يا حرام. ايوه okay. يا عيني والله جبت ام العيد. عيال ما في هدف للحين، ليش؟ لازم هدف. بعيدة بعيدة يا عيني يا اخوي اسطوري، ما قصرت ما قصرت. no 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 صار العيد فرحه يا شباب، عادي عادي والله عيد يا عمي، كله على مرمانا كذا تجي. يلا خوينا النكب. لا حلوة حلوة حركة حلوة. انا متفائل مع الخوي، مع الخوي هذا متفائل. يا رب يا رب انها تجي حلوة. والله انا بحاول انشب، حتى ما معي boost ادري، بس بحاول انشب. والله طار كلهم، لا تكفى. أوب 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 أوب. والله عدت على خير. تكفى يا خوي روح، معك boost معك boost. خرب عليه. ايوه يا الغبنه. ناخذ ال boost عنه. okay تكفى. لا اقول لك need boost يا خوي تكفى. ايوه روح. اوه والله حلوة. تكفى يا خوي. wow روح روح تكفى. ايوه هدف. yes اخيرا اخيرا الحمد لله. لا هدف حلو والله، هدف حلو، هدف يدرس يعني، طقيته ودفيته في نفس الوقت. perfecto. like يا شباب، لا تقول لي هدف. والله عدت على خير. ايوه هدف. لا مستحيل مستحيل مستحيل. great pass طلع بال game. GG. لازم like لازم like لهذه اللقطة لازم. الحمد لله game اول عدى على خير. في كل مكان في كل زمان اطلع لك تقول لي اللعب المخيس، اعطيك اللعب المخيس، بس امتعك، اهم شيء امتعك. كيف اقنعكم انه مع ذا الجو كذا احس اني مو قاعد اشوف زين وفزنا والله العظيم. ترى الشات ما اشوفه حرفيا، يعني احس الدنيا كذا الشمس كأنها صاقعه في وجهي، مع انها ما صقعت في وجهي كذا، ما ادري وش فيني. ودينا على ال game الثاني بسم الله. Middle East بعد حلو حلو، خوينا موجود ممتاز. لا ابغاها فوق، والله ابغاها فوق يا خوي، انا اسف. ايوه هدفك تكفى، هدف. yes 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 يا شيخ، والله العظيم طقتي خايسة، بس اهم شيء هدف، الحمد لله. لا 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 بسم الله. لا هذا الشيء الثاني ما شفته والله. هذا ليش ايوه جول. نخليها هدف، نخليها هدف، نروق فيها، نجيب هدف جميل كذا، نضمن الوضع. تبغى تسوي redirect مثل ما سوى redirect، بس لا بدون فلسفة يا شيخ، اضمن وضعك امورك طيبة. تكفى يا خوي، ما عليه ما عليه ما عليه، يطقها، طقها الثاني. والله طقتي خايسة للاسف يعني. حلوة لك يا خوي، تكفى. والله الله الله الله. close close. الخام الخصم، تكفى. لا يا شيخ، ليش تفجر؟ ليش تفجر يا اخي؟ كورة مشت. والله يا خوي اسطورة، اسطورة مسطرة يا خوي. لك تكفى. Nice shot، والله nice shot يا اسطورة يا خوي. والله البرد صفقني يا شباب، والله صفقني، والله ما ادري كم درجه الحرارة، بس الظاهر ان 10 شيء زي كذا. امشي easy easy يا خوي، easy يا عيني. مشي مشي. ثاني سحابه، والله ديم اقسم بالله كذا بديت تصوير فوز فوز. ايش فيه؟ الحمد لله يا رب، الحمد لله. game جميلة، نعطيها ال game الثالث والاخير، نشوف هل نقدر نسوي win streak او 3 win ات، 3 ثابتة تيجي بالعكس انها خسارة. ما ادري، نشوف جرب. Last game، يا رب يا كريم، يا رب يا كريم. اللي ما اشترك يشترك يا شباب، ها اهم شيء. اوه ضدنا جراند ومعنا جراند، يا ساتر. Okay assist يا خوي، حلو، great pass، والله great pass يا خوي، اللي ما توقعت اقسم بالله. اي ما توقعت ال pass والله، يا ساتر. Fake له كذا بس، ايوه عطني حلوة ثانية. Okay روح يا خوي يا غراب، اصبر مو بوقتك يا غراب. ايوه بيعطيها redirect. تكفى تكفى يا خوي. لا لا مو بوقت، لا لا مو بفيكات كذا. تكفى تقدم معي طيب يا خوي يا غراب، مو بوقتك بازر انت. تكفى لك والله، ذا تسلطن علي يا عيال، انا اسف اذا في صوت له بس ازعجنا. حاولت اني انشب بس ما قدرت. امشي. اوف اوف، كيف فيك هذي؟ يا عيني يا خوي اسطورة، تفهم بلك؟ اسطورة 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 اسطورة. امشي. ضاعت ضاعت. الو الو. والله nice shot يا خوي، اقسم بالله nice shot، يا ساتر. Nice يا عيني. تكفى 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 يا خوي، انشب له انشب له انشب له انشب له. روح. لا يا خوي روح، كان بالريوس ما قدر يسوي شيء. اسطورة. وبوم بالشوته كابتن ماجد. ايوه تكفى. كادت كادت. ايوه يمين. لا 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 خوي، والله هجت، الحمد لله. والله بنجب، هم يصدون خويي وانا امشي كذا بس خرب. تكفى يا خوي 2-0، خلها تستمر تكفى. Okay والله توني بشوت بس خوينا خرب علي يعني. هو له الكورة بس يا عيني. Okay سوي flick. امشي. تكفى shoot. لا ما معي boost. صدها هو بنفسه صده، يعني ما يحتاج اروح. شكرا والله، حسيت انه بي fake. كل انت fake. تكفى يا خوي روح. ايوه ايوه ايوه، قاعد احاول ابلكه ترى. يا ساتر يا ساتر يا عيال. الو والله العظيم هدف جميل، يعني جميل شوي، مو بجميل ذاك الجمال يعني. ما انسحبوا. okay والله بينكم في واحد يعرف يلعب وواحد لا صراحة، يعني واحد لعيب مرة ما شاء الله. بس كذا كان مقطعنا، يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعت بالتجربة اللي على البحر. انا ثلجت والله، برد برد بشكل مو طبيعي، ما ادري قاعد تسمعون صوت الهواء في المايك ولا لا، ان شاء الله لا. يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. كل التفاصيل اللي قلتها في الفيديو راح تنزل لكم في ال description او تكون لكم في ال description، فاللي يبغى يدخل ويشوف يشتري اللابتوب كل شيء موجود في ال description. يعطيكم العافية، اشوفكم على خير، سلام.